Publishing Experience، فرصة من خلالها لي شيرشور كيشاركوا تجربتهم في نشر البحوث العلمية. أنا سلوى شليلي وتنشكر Publishing Experience على هذه الفرصة اللي عطاوني باش نهضر لكم على واحد من منشوراتي العلمية وتجربتي في هذا المجال. ولكن أولا، شكون أنا؟ عندي الدكتوراه في Data Science أو Sciences des données en français أو علم البيانات. باش نفهموا أشنا هو علم البيانات خاصنا نعرفوا هو الأول أش المقصود بالبيانات. البيانات هي مجموعة ديال المعلومات اللي تنجمعوها تنخزنوها سي اورديناتور. مثال الصور، بحال الصور فوتوغرافية، الصور الطبية أو الصور اللي تناخدو بالأقمار الصناعية. لي زوديو حتى هما نوع من أنواع البيانات، ممكن تكون فيهم موسيقى ولا هضرة. أنواع أخرى ديال البيانات هما لي فيديو، لي تكست، البيانات اللي تتسجل لهم شركات على أشخاص بحال لي كليون اللي ممكن يكون فيهم معلومات بحال السن، الاسم، مكان السكن، لي سيرفيس اللي مستفد منهم هاد الكليون اكسيتيرا. الدور ديال الداتا ساينتست او عالم البيانات هو يفهم هاد البيانات اشنا هما الصفات اللي فيها، الانماط اللي فيها، هادشي كله باش يستخرج منها معلومات. من الادوار ديال الداتا ساينتست هو يستعمل الاله او الذكاء الاصطناعي باش يطور انظمه ذكيه اللي تتساعد الناس او الشركات. مثلا ممكن تطوير نظام ذكي اللي يتنبأ بالمبيعات ديال شي شركه في فتره معينه، او تطوير نظام اخر اللي الى عطيتيه اشعه ديال شي شخص يقول لك واش هاد الشخص فيه كونسير ولا لا. الارتيكل اللي اختاريت نهضر عليه هو آخر منشوراتي العلمية، واللي العنوان ديالو هو On Measures of Uncertainty in Classification. Classification هي التصنيف. باش نفهمو أكثر غادي ناخدو ليكزامبل ديال لو كونسير. باش نعلمو الآلات ديال التصنيف تنعطيوها بيانات اللي حنا ديجا عارفين التصنيف ديالهم. دونك غادي نعطيوها أشعة ديال لو كونسير وأشعة ما فيهاش لو كونسير. الآلة تتعلم الخصائص ديال كل صنف باش إلا جبنا ليها أشعة جديدة اللي حنا ما عارفين التصنيف ديالها، الآلة اش تدير؟ تتقارن الخصائص ديال الأشعة الجديدة مع الخصائص ديال كل صنف باش تشوف لأن خصائص تتشبه ليهم أكثر. ومن خلال هذه المقارنة تتقول لنا واش كاين الكونسير ولا لا. المشكل هو إلا كانت شي أشعة عندها نسبة الشبه مع خصائص الفئات بجوج، الآلة غادي يكون صعيب عليها تصنفها، ولكن رغم ذلك تختار واحد من الصنفين. الخطر اللي كاين في هذه الحالة أن واحد عنده لو كونسير ممكن يتصنف بدون. الحل هذا المشكل واللي حنا اقترحناه في هذه الورقة البحثية هو مع لا ديسيزيون ديال الآلة نرفقوا نسبة الشك اللي عند الآلة في القرار اللي خداه. في هذه الحالة الطبيب فاش غادي يشوف أن الآلة عندها نسبة كبيرة ديال الشك في اون ديسيزيون، ما عليه غير يعاود الأشعة ولا يدير تحاليل أخرى. هادشي ماشي مختصر على لو دومين دو ميديسين ولا على تصاور، مي غير باش نقرب لكم الصورة. دابا كيفاش نعبروا هاد النسبة ديال الشك؟ حنا اقترحنا دو ميزور. لا ميزور الأولى geometric based uncertainty. أول حاجة خاصنا نفهمو هو إلا عندك 100 صنف فالآلة غادي تعطيك 100 رقم، كل رقم تيمثل الاحتمال باش ينتمي لشي صنف من 100 صنف. كيفاش دابا نمثلوا هاد الارقام برقم واحد؟ نختزلوا كاع هاد الارقام برقم واحد. باش نجاوبوا هاد السؤال حنا محتاجين نعرفوا اشنا هو لوكا ديال قمه الشك. الشك ديال الآلة غادي يكون فيه ماكسيمال. حنا في هاد الورقه تنمثلوا قمه الشك بالسيناريو اللي الآلة تعطي نفس الاحتمال لكل الاصناف. مثلا الا عندك جوج اصناف الآلة غادي تعطيك الاحتماليه ديال 50% لكل صنف. الا كانوا 3 غادي تعطيك 33.33% لكل صنف. إلا عندك عدد n من الأصناف غادي تعطيك الاحتمالية 1/n لكل صنف. دونك حنا دابا فاش عرفنا قمة الشك ممكن غير نشوفوا الاحتمالات اللي عطاتنا الآلة بشحال بعاد على هاد لوكا ديال قمة الشك. باش نحسبوا هاد المسافة تنمثلوا هاد الاحتماليات في الاسباس دو بروبابيليتي وتنعرفوا ان ديستانس سور هاد الاسباس. بليزيور ديستانس ممكن نعتمدوهم، وكل ديستانس غادي تعطينا دي ميزور دانسيرتيتود مختلفين، ولكن كلهم غادي يعطونا اون فالور دانسيرتيتود ماكسيمال تتساوي 1 فاش الاحتمالات اللي عطاتنا الآلة هما الاحتمالات ديال قمة الشك، وغادي يعطيونا 0 اللي هو لا فالور مينيمال ديال لانسيرتيتود في لو كا فاش الاحتمالات يمثلوا قمة اليقين. قمة اليقين هو لو سيناريو اللي الآلة تعطينا احتمالية 100% لصنف واحد. هذا فيما يخص لا ميزور الأولى. لا ميزور الثانية واللي سميتها هوموفيلي بيز انسرتينتي تنزيدو اون اوتر انفورماسيون. دابا غادي نعتبروا مثال آخر فيه تصاور ديال الحيوانات وتصاور ديال وسائل النقل، وبغينا الآلة تفرق بينهم وتفرق بين أنواع الحيوانات وأنواع وسائل النقل. تخيل دابا الآلة عطيتيها صورة ديال شي كلب وقالت لك هذا مش. هذا الخطأ اللي دارت الآلة ماشي كبير حيتاش كاينين شي كلاب صغار اللي تيشبهوا المشاش. من الآلة إلى صنفات كلب على أنه طيارة فهذا خطأ كبير، وكاينين أسباب متعددة لهذا الخطأ. ممكن الصورة تكون موضحاش، ممكن الخصائص اللي تعلمت الآلة تكون ماشي هي هذيك. في هذه الحالة خاصني نبدل النظام الذكي اللي درت. ممكن أنه بين تصاور ديال الطيارات اللي أنا عطيت الآلة كانوا شي تصاور ديال الكلاب اللي أنا صنفتهم طيارات بالخطأ، وفي هذه الحالة خاصني نصحهم ونعاود تعليم الآلة من الأول. هادو ديرني كا تيبان صعيب يوقع، مي في لابراتيك هو كجائع.
خاصة فاش تيكونوا شي تصنيفات صعاب، وخاصة اكسبير اللي يديرهم بحال لوكا ديال لو كونسير. اللي بغيت نوضح بهذا المثال هو إلا عرف النسبة ديال التشابه بين الأصناف اللي الآلة عندها مشكل تفرق بيناتهم، ممكن نفهموا علاش الآلة دارت الخطأ، وممكن هذا الشيء يساعدنا نحسنوا من النظام الذكي اللي طورنا. هذا الشيء هو اللي تدير لا ميزور الثانيه. من خلال البيانات اللي عندنا حنا ديجا مصنفين، هاد لا ميزور تتحسب النسبه ديال التشابه بين الاصناف وتستعملها بوغ ريفليتي اشنا هما التصنيفات اللي الآلة محتاره بيناتهم. مثلا في المثال اللي خدينا، الا كانت الآلة عندها نفس نسبه الشك بين الكلب والمشة بواحد لو كا وبين الكلب والطياره في ان اوتر كا، فلا ميزور الاولى غادي تمثلهم بنفس الدرجه ديال لانسيرتيتود، ولكن لا ميزور الثانيه غادي تعطي قيمه ديال الشك مرتفعه لو كان للآلة محتاره فيه بين الكلب والطياره، حيت هنا نسبه التشابه بين الاصناف قليله وهذا الخطا ما خصوش يكون. هادو هما لي دو ميزور اللي حنا قدمنا في هذه الورقه البحثيه، ووضحنا كيفاش عالم البيانات ممكن يستعملهم باش يطور الانظمه الذكيه، وحتى المستعمل الاخير او لوتيليزاتور فينال ديال هاد الانظمه كيفاش يستعملهم باش ياخذ قرارات فيها ثقه اكبر. الا سمحتوا لي دابا نعطيكم بعض النصائح اللي بازي سور مون اكسبيريونس. اهم حاجه خاصكم تفهموا هو ان لو بوت ديال الدكتوراه ماشي هما لي بوبليكاسيون بوحدهم، مي تولي باحث وتولي خبير في شي ماتيير وكابابل تنتج المعرفه. لي بوبليكاسيون ما هما الا نتاج ديال لو بروسيسوس. ثاني حاجه، الدكتوراه صعيبه وخاصها تكون صعيبه، حيتاش الا كانت سهله يعني انه ما كانش عندك المجال تعلم. حتى الا كنتي انجيني خاصك تختار ان سوجي كي تتشالنج، خاصك انت تبدل مورا لو دكتوراه. لو دكتوراه دوا تو ترانسفورمي. دابا اشنا من النصائح اللي ممكن نعطي لشي واحد يلاه باغي يبدا الدكتوراه؟ اول حاجه تنختار في الدكتوراه هو لونكادرون. لي كريتير باش نختار لونكادرون من وجهه النظر ديالي هما 3: الشهره، ليكسبيرتيز ولا ديسپونيبيليتي. الشهره مهمه، الاسم ديال الشخص الا كان معروف غادي يخليك اوتوماتيكمون فيزيبل، خاصه الا كنتي غادي تبقى في الاكاديمي، وغادي يخليك تعرف على ناس اخرين بطريقه اسهل. ولكن لو كريتير الاهم من الشهره هي ليكسبيرتيز، واش هذا الشخص عنده ما يقول، وواش عنده الوقت اللي يعطيك باش تستافد من سون اكسبيرتيز. ثاني حاجه تنختار في الدكتوراه هو لو سوجي. لو سوجي اللي غادي نختار خاصو يكون داكتواليتي، شي حاجه باغاها الوقت وجايه من ان بوزوان. الا كان هاد لو كريتير ساتيسفي، tu as déjà coché une case باش يتقبلوا لي بوبليكاسيون في ان جورنال دو كاليتي. واهم حاجه تختار شي حاجه انت اللي باغيها وتتموت عليها، حيت هادشي اللي غادي يعاونك باش تصبر. واختار شي حاجه في شي دومين كو تو ميتريز، هادشي غادي يسهل عليك البدايه. دابا انا اختاريت لونكادرون، اختاريت السوجي، واش عندي لي موين باش نخدم؟ هادشي خاصني نكون عارفه قبل ما نبدا. لي دوني اللي خاصني واش سهل باش نوصل ليهم، واش عندي اكسي الماتيريال باش نخدم اكسيتيرا. حاجه اخرى اللي مهمه في لاتيز هي التنظيم ديال الوقت. لاتيز هي مشروع كبير وخاصني نكون مخطط ليه مزيان، نحط دي مايلستون اللي بغيت نوصل ليهم، ما نديرش شي بلانين صعيب اللي غادي يستريسيني، وما نديرش شي حاجه سهله اللي غادي تخلي الخدمه ديالي ناقصه. ندير شي حاجه معقوله، ناخذ الوقت الكافي باش نقاد لو بلانين، نقرا مزيان على السوجي ديالي باش نعرف اش خاصني ندير. وخاصني نكون فليكسيبل حيت لي بلون تيتبدلوا مع الوقت. مثلا لي بروميي زيتاب اللي درتي لقيتيهم صعاب وخاصهم وقت اكثر من داكشي اللي توقعتي، هنا خاصك تاخذ لا ديسيزيون، واش غادي تفوكسوا على هاد لو بوين ولا غادي تدوز لحاجه اخرى. انا مثلا في لاتيز ديالي اول ايتاب كانت هي لاناليز ديال ان موديل سامبل باش نفهموا كومون اون فا لو جينيراليزي انسويت. مي هاد لو موديل سامبل كان تري كومبليكي، وقررنا هاد ليتاب بوحدها تكون هي مون سوجي دو تيز. دابا غادي نتطرقوا للمشاكل اللي ممكن توقع فيها ديورون تا التيز. المشكل اللي شائع عند لي دكتورون هو متلازمه المحتال او ذا امبوستر سيندروم، اللي تشكك الدكتورون في استحقاق المكانه اللي هو فيها واستحقاقه يكون باحث. بزاف ديال الاسباب ممكن تؤدي لهاد المتلازمه، منها قله الثقه بالنفس. مثلا انا عندي مشكل في الخدمه ديالي، بعد ما نشوف لو بروبليم دون مانيير اوبجيكتيف باش نلقى الحل، تنتقد نفسي كو جو سوي انكابابل، تندخل في واحد الدوامه. الوغ كو دائما خاصني ناخذ دو ريكول، انا ماشي في الصوره ولا ريشيرش، اذا بروسيسيس ديال التعلم من الاخطاء. ثاني سبب هو المقارنه بالاخرين. فاش تنكونوا في السلك الدراسي معايير النجاح تتكون واضحه، النقاط ديال الامتحانات وترتيب ديالك في القسم، ولكن خلال التيز معايير النجاح ما واضحاش، وما يمكنش وما خصنيش نقارن راسي مع لي زوطر، حيت اولا لي سوجيت يكونوا مختلفين، ثانيا لي كاباسيتي ديال كل واحد مختلفه. الهدف ديال التيز هو ان انا نولي احسن. دونك الشخص الوحيد اللي ممكن نقارن راسي معاه هو انا دي باسي، واش انا تطورت، وباش نعرف راسي واش تطورت هذاك لو بلان اللي درت وهذوك لي مايلستون اللي حطيت واش تنحققهم ولا لا، هذاك الشيء اللي غادي يساعدني باش نفهم راسي واش تنطور. من بعد هاد لافونسمون غادي تتوج باغ دي بوبليكاسيون ولا دي بروفي، وهادو هما المعايير الواضحه ديال النجاح.
مي فاش لي بوبليكاسيون تيتعطلوا ما خصنيش نتاني لاشي، سا فيدير كو خاصني باقي نخدم على راسي. لو بلانين ديما تيعاونك دير لو سويفي ديال لافونسمون. الحاجه اللي غادي تخليني افونسي اسرع هي الخدمه مع الناس اخرين. راس واحد ماشي هو جوريوز، ماشي هما ثلاثه اكسترا. ومن خلال الخدمه مع ناس اخرين تنتعلم من لور اكسبرتيز وايضا من الطريقه اللي تيخدموا بها. دابا دزتي من كاع هادشي وتوصلتي لان ريزولتا لي بوبليابل. اول حاجه تدير تنقلب على ان جورنال ولا اون كونفيرونس اللي لي كريتير ديالها مناسبين للارتيكل ديالي. فاش نكتب الارتيكل نكتب بطريقه كويرونت، اللغه نقيه، نرتب افكاري مزيان، تكون شي حاجه دو كاليتي. الا قدمتي العمل ديالك بطريقه ناقصه وضعيفه غادي تعطل البروسيس ديال البوبليكاسيون ويقدر يتروجتا لك الارتيكل بور اون ريزون بانال. الهدف ديالك هو لي ريفيور يعاونوك في لو كونتوني ديال الارتيكل، دونك خاصني نسهل عليهم المأموريه. دابا غادي نهضر لكم على ماي بابليشين اكسبيرينس. الارتيكل اللي قدمت اليوم جاي من ان بوزوان. حنا ان لابو في لونيفرسيتي مي عندنا بليسيور بارتنير في لاندستري، وهاد لي بارتنير طلبوا لينا دي ميزور دانسيرتيتود. طبعا ما مشيتش نديفلوبي دي ميزور دانسيرتيتود حيتاش كاينين ديجا، مي مشيت نخدم على دي ميثود بايزيان اللي تيعطيونا دي استيماسيون سو فورم دو بروبابيليتي. الا خديت لا فاريونس ديال هاد لي بروبابيليتي غادي تكون عندي اون ميزور دانسيرتيتود. فاش بديت خدامه على هاد لا ميثود لاحظت ان في لو كا ديال لي كلاسيفيكاسيون ولا التصنيف اللي حنا بغينا نديرو لا فاريونس نيكزيست با، elle existe seulement في لو كا بينير اللي فيه جوج اصناف. جينيرالمون الناس اش تيديروا في لو كا دو كلاسيفيكاسيون تيستعملوا لونتروبي في بلاصه لا فاريونس. وفي عود ما نديرو بحال كاع الناس ونكملوا على لا ميثود باديزيان تفيكسين على هاد لو بوين. علاش لا فاريونس ما كايناش في لو كا اللي فيه اكثر من جوج اصناف؟ فاش فهمنا علاش بروبوزينا اون التيرناتيف وكتبنا ان ارتيكل دو في كونفيرونس اللي صيفطنا اون كونفيرونس دو رونومي. جاونا 3 ريفيورز وتا واحد فيهم ما كان فرحان. فاش جينا نشوفوا علاش لقينا ان لو بروبليم كان في تقديم هاد لا ميزور التيرناتيف كوم اون ميزور دو فاريانس اي با كوم ميزور دانسيرتيتود. دونك في الارتيكل دو جورنال خدينا اون اوتر ابروش وكتبنا لي ميزور ديالنا كوم ميزور دانسيرتيتود. وإلا فكرتوا فيها سيتي لو بلوز ايفيدون حيتاش trouver des mesures d'incertitude était notre première motivation. ثاني حاجه بغيت نوضح هو ان هاد الارتيكل كان نتاج ديال انا ترافاي ديكيب ولا كونتريبيسيون ديال كل كوثور ما يمكنش نستغناو عليها. مثلا فاش بديت خدام على لا ميثود جيومتريك جي بيان بريزونتي مون بروبليم في ليسباس دو بروبا مي ما عرفتش لا سوليوشن. دونك مشيت عند ديبانشو اللي هو ماتيماتيسيان في اللابو وعطاني لا سوليوشن في كيلكو سكوند. هاد الخدمه كنت درتها بوحدي كانت غادي تاخذ مني الوقت كثير وما غاديش تكون بنفس لا كاليتي حيت ديبانشو ايت ان اكسبير في هاد لو بوين. اخر حاجه بغيت نوصل لكم هي ان لي ميزور اللي اقترحناهم ماشي طاحوا علينا من السما. بدينا بدي ديفينيسيون بلو سامبل ومع الوقت ولي ديسكوسيون اللي كانوا بيناتنا ولا تتوضح الصوره اكثر ولي ديفينيسيون ولاو بلو رافيني. دابا فاش تشوفوهم غادي يبانوا لكم سامبل لوجيك مي سيتي با دي تو لو كا بور نو. كانت هذه هي التجربه ديالي. شكرا على الوقت ديالكم.